السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نحاولوا نديروا لا كوريكسيون ديال اسكو 2019 سيكل غروند ايكول. بالنسبه لصحاب الباك اللي كيدوزوا سيكل باشلور فراه بزاف كيسولوا على الانسكريبسيون راه بدات لو 29 افريل. الا شفتي هاد الفيديو من بعد لو 29 افريل دونك راه بدات الانسكريبسيون. اي كونسيرنون لي كونكور ديال الباشلور افيك كوريجي اللي احتاجيتوهم دخلوا عندي الانستغرام اللي غتلقاو اللين ديالو في لا ديسكريبسيون باش نصيفطو لكم. هاد لا فيديو غادي تكون الكوريجي ديال الكونطابيليتي جينيرال، لا بارتي لا بلو امبورطونط في الكونكور اسكيو اللي عليها 100 بوين. اي دونك هي اللي كدير لا بلو غروند ديفيرونس او نيفو دو كونكور واللي كي سي ام سيستيم كنديان. دونك في هاد لا فيديو نحاول ندير واحد الكوريجي ديتايي ديال لي زاستيوس وكيفاش تخدموا هاد لي بروف وكيفاش ديروا لا ريبارتيسيون ديال الوقت ديالكم في هاد لي بروف. ونبداو على بركتي. دونك عندنا لي بروف دو كونطابيليتي جيستيون في 3 اور وكدوزها من الصباح حتى 12. عندك لا جيستيون دونتربريز فيها 20 بوين اللي هي ماناجمنت ماركتينغ جي ار اش. الكونطابيليتي 100 بوين والانفورماتيك 20 بوين. كيف ما كتشوفوا بحال قلتي اهم حاجه في هاد لي بروف كامله هي لا كونطابيليتي. وديجا لي بروف دو جيستيون انفورماتيك ما عليهمش سيستيم كنديان، دونك اي نقطه اي حاجه كتبتيها راه نقطه مربوحه. دونك اما كونطابيليتي راه كيخصك تجاوب على لو مينيموم داكشي اللي عارف على 100% اللي متاكد منه على 100%. حيت بزاف ديال لي زيتيديون يعني تقدر فهمتي انه جاوب على شي دو كيسيون عطونا فيهم وكانوا هما لا غيزون، يقدروا يكونوا هما لا غيزون علاش ما تهزش في لو كونكور. تقدر تكون ان بوين هي الفرق ما بين اخر واحد تهز في الليست برينسيبال و لو نون ديال شي واحد يعني اللي تعطونا في لي كيسيون ديال كونطابيليتي. بزاف الناس كيجيبوا لو كونكور بانهم جاوبوا على لي مينيموم. جو سي كو هاد لو كونسي عاودتو يعني دي ميليي دو فوا، ولكن راه لامبورطونس ديالو كبيره بزاف. دونك نبداو. عندنا لي بروف دو كونطابيليتي على 100 بوين، كونطابيليتي جينيرال 76 نقطه وكونطابيليتي اناليتيك 24 بوين. اون ريبونس جوست بلس 3 بوين، اون ريبونس فورس موان. عندنا لا بروميير بارتي 1 connaissance générale en comptabilité générale. Il n'est admis qu'une seule réponse par question. On dit la question 1. La loi comptable prévoit deux cadres comptables, normal et simplifié. Le cadre comptable normal. Donc d'abord اول حاجه ملي تشوف هاد لا كيسيون خاصك تعرف هاد لي كيسيون شنو خاصك تراجع ليهم. هاد لي كيسيون كاينين في السي جي ان تي في الكود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل وفي لا لوا كونطابل. مشيتي لارتيكل 21 من لوا 988 هي اللي كدوي ليا الموديل نورمال والموديل سامبليفي. هنا في لي ريبونس عطيني 3 موداليتي selon le chiffre d'affaires ou selon le nombre d'états de synthèse que prévoit le cadre comptable normal. La première choix عندي كثر من 7.5 كثر من 5 كثر من la réponse juste هي le cadre comptable normal est applicable lorsque le chiffre d'affaires est supérieur à 10 millions de dirhams et prévoit 5 états de synthèse. L'article 21 confirme de la loi comptable. Les personnes assujetties à la présente loi, dont le chiffre d'affaires annuel est inférieur ou égal à 10 millions de dirhams, sont dispensées de l'établissement de l'état de gestion, du tableau de financement et de l'état d'information complémentaire. Donc, on est qui doit là. Le modèle simplifié, comme connaît le chiffre d'affaires, les sociétés dont le chiffre d'affaires est inférieur à 10 millions de dirhams, qui établit au rythme deux états de synthèse. C'est-à-dire que cet état de synthèse, Nous avons la deuxième question. Sont exclus du coût d'acquisition d'une immobilisation. هذه البارتي ما كايناش في كونطابيليتي جينيرال. دونك عادي انك تكون خادم كونطابيليتي جينيرال وما تلقاش راسك قاري هذا البلان هذا. البارتي ديال الكو داكيزيسيون دي موبيليزاسيون كاينه في لا كونطابيليتي ابروفوندي. لي كو داكيزيسيون دي موبيليزاسيون داخل فيه الفري دو ريسبسيون، داخلين لي شارج دانستالاسيون اي دو مونتاج، داخلين لي فري ترانزيت، ولكن سون اكسكلو لي فري دو فورماسيون بيرسونيل. دابا لو كونسيبت باش تفهموا il s'agit de quoi. اي فري منين شريتي كاين دو كونديسيون. اي فري منين شريتي ليموبيليزاسيون حتى لا ميزون مارش ديال ليموبيليزاسيون هذه لا بروميير كونديسيون. و الدوزيام كونديسيون هي انها تكون يعني بريمورديال pour la mise en marche ديال ليموبيليزاسيون. و لي فري دو فورماسيون بيرسونيل نو ريسبكت با سي دو كونديسيون. بحالاش مثلا نعطيو مثال عاوتاني بحال مثلا كوميسيون اي كورطاج مثلا خلاص اون كوميسيون باش تجيك ديك ليموبيليزاسيون.
هاد الكوميسيون خلصتيها قبل ما تشري ليموبيليزاسيون. يعني اي حاجه اي فري خلصتيه قبل ما تشري ليموبيليزاسيون ولا ابخي لا ميزون مارش ديال ليموبيليزاسيون، فراه ما داخلاش في الكود اكيزيسيون. اللي داخلين في الكود اكيزيسيون ديال ليموبيليزاسيون هما لي فري اللي تخلصوا منين شريتي ليموبيليزاسيون حتى لا ميزون مارش ديالها. دونك لا ريبونس هي سي. هادو هما لي سون اكسكلو. لا troisième question la ristourne. La ristourne كيف عادي في اي كور ديال كونطابيليتي جينيرال كو سوا في لي زوفراج ولا في البوليكوب ديالك ديال الاس 2 راه غادي تلقاها في البارتي ديال فاكتوراسيون او بلو بريسيزامون لا بارتي ديال لي ريدكسيون كوميرسيال. La ristourne est une réduction de prix calculée sur l'ensemble des opérations faites avec le même client sur une période donnée. Donc la réponse A. La question 4, un stock final de produits finis inférieur au stock initial signifie une augmentation de produits d'exploitation ou les charges d'exploitation ou les diminutions de produits d'exploitation. هذه باش تعرفها، هذه بعدا غادي تمشي للكور ديالك ديال ستوك اللي قريتيه اول درس في الاس 2 نورمالمون خصك تقراو الكور ديال ستوك. هنايا باش نعرفوا غادي نديرو ان اكزامبل، وهذا الشيء سيلون ليكريتور كونطابل. مثلا اول حاجه بعدا غنحطوا لي ستوك انيسيون، حاجه دابا انا خصني نحط لي ستوك انيسيون ولي ستوك فينال. من غادي نحط لي ستوك انيسيون كنديروا لانيلاسيون دي ستوك انيسيون، كنديروا الكونت دو فارياسيون دو ستوك برودوي فيني في الدي بي والبرودوي فيني في الكريدي. حنا نعتبروا باللي عندنا كان عندنا واحد ستوك انيسيال ديال 100000. ابري غادي دير الكونستاتاسيون دو ستوك فينو، يعني دير كونستاتاسيون دو ستوك فينو كتكون ليكريتور ديالها كوم سوي في الدي بي برودوي فيني او في الكريدي variation de stock produit fini. في الكيستيون قالك باللي ستوك فينال اي انفيريور او ستوك انيسيال، وهذا الشيء اللي درت في هذا ليكزامبل. درت ستوك فينال 50000 وستوك انيسيال 100000. الا لاحظتي هنايا الا جيتي تحسب لو ريزولطا، حنا شنو عارفين على لي كونط دو برودوي كيتزادوا بالكريدي وكيهبطوا بالدي بي. هذا الشيء الكونسيبت ديال لا بارتي دو اللي قريتوه في الاس ا. Donc le résultat كيفاش غادي يكون هو 50000 moins 100000. Résultat égale 50000 moins 100000 égale moins 50000. Donc c'est une diminution des produits d'exploitation. Je m'excuse de stock de produits finis. Mais de même c'est une diminution des produits d'exploitation. علاش les produits نقصوا كانوا 100000 و 50000 ونقصنا 100000 بقات moins 50000. Donc c'est une diminution des produits d'exploitation. La question 5, les frais financiers liés à l'emprunt ayant financé une immobilisation sont exclus du coût d'acquisition selon le principe. هذه هي كاينه في الكور ديال comptabilité approfondie. واش selon le principe de prudence ou de clarté ou de spécialisation d'exercice. La réponse est autre. Les frais financiers liés à l'emprunt ayant financé une immobilisation sont exclus du coût d'acquisition selon aucun principe. علاش؟ حيت كيف ما قلنا في الكو d'acquisition داخلين جوست لي فري اللي تخلصوا ما بين ما تشرات وما بين لا ميزون مارش ديالها. الوغ كو لي فري فينانسي مثلا انت خدتي واحد لومبرا ديال 20 مليون باش تشري هاد ليموبيليزاسيون، انت راه قبل ما تشري ديك ليموبيليزاسيون مشيتي خدتي داك لومبرا ديال 200000 ديال، دونك راهم ما داخلوش، دونك راهم سون انكلي ماشي بسبب ان برينسيپ ولكن بسبب لا لوا كونطابل. فوالا دونك لا ريبونس هي autre. Après, la partie 2 de l'opération courante d'investissement et d'inventaire. Les opérations courantes. Le cas numéro 1, les effets de commerce. L'entreprise Alia vous transmet les informations concernant son portefeuille d'effets, à des lettres de change, ou à des billets à ordre, les échéances. Voilà un métier. Donc, le 6-9 a dit remise à l'escompte de la lettre de change numéro 32. Nous savons la remise à l'escompte. Que tu connais aucune écriture, on reçoit le bordereau, donc le 6-9 a dit aucune écriture. Le 19 a dit reçu du bordereau d'escompte de la lettre de change, taux d'escompte 6% et commission 45 dirhams. Mais l'écriture qui m'a fait que tu comme suit. A dit banque
intérêt des emprunts et dettes, services bancaires, état TVA récupérable sur charge, crédit d'escompte. عندي الكريدي ديسكونت كيكون هو الفالور نومينال ديال لا لتر دو شونج. هاد حنايا في لابوردور ديسكونت اون بار دو لا لتر دو شونج نيميرو 32 دونك فالور نومينال ديالها هي 76000 حطيناها في الكريدي ديسكونت. بالنسبه كنعاودو كنحطوا السيرفيس بانكير هما الكوميسيون كيكونوا فيكس 45 درهم. ابري كنمشي نحسب لي زانتيري دي زامبران ايديت. كيفاش كنحسبهم؟ كنشد لا فالور نومينال كنضربها في لو طو ديسكونت اللي هي 6%، غادي ولات عندي 72000 فوا 6%، وكنضربها في لا دوري ما بين لا دات دو ريميز على ديسكونت جيسكا ليشيونس ديال لا لتر دو شونج. يعني عندي لو موان 9 في 30 جور، غادي ندير 30 موان 9 بلس ليشيونس اللي هي 10 اكتوبر، دونك غادي تولي 30 موان 9 بلس 10، غادي تولي تحسب بحال هكا 72000 فوا 0.06 فوا 30 موان 6 بلس 10 sur 360 اللي هي 420. دونك اون فوا عندي لي زانتيري دي زونبران ايديت وعندي لي سيرفيس بانكير، انا نقدر نحسب لا تي في ريكوبيرابل سور شارج اللي هي 420 بلس 45 فوا 10%. ديما تي في ريكوبيرابل سور لي سيرفيس بانكير كتكون 10%، دونك هي 46.5. غادي نديرو 72000 moins هاد لي فري، غادي يخرج ليا المونطون كو جو في ريسيفوار اللي هو 71488,5. Après, a dit l'opération de l'entreprise avisée par la société Gamma qu'elle est dans l'incapacité de payer le billet à ordre numéro 77 et demande l'annulation et la création d'une nouvelle traite. Au 1-11, l'effet est toujours en possession du bénéficiaire initial. La société accepte sur la base d'une majoration à un taux d'intérêt annuel de 9% la récupération des frais de second tirant. La nouvelle traite. Donc, on a mis l'annulation de l'ancien traite. Donc, on dit une nouvelle traite. Donc, on dit les frais de majoration. Qu'est-ce qu'on l'écriture qu'on suit? Qui annule le compte de l'effet client effet à recevoir qui joue les débit ou le crédit qui joue les adis. C'est la création d'un nouvel effet. Donc le client qui est 84 000 غادي نحطوها هي الاولى في الكريدي. بغي غادي نزيدو لي زانتيري برودوي اسيميلي كي خصنا نحسبوهم حتى هما د لا ميم ميثود. غادي نشدو لو فالور لا فالور نومينال ديال لي اللي هي 84 000، غادي نضربها في لو طو دانتيري انويل اللي هي 9%، وابخي غادي نضربها في لا دوري عندي من لو 15 عندي دوزات في شهر 9 30 موان 15، شهر 10 دوزات 31، وفي شهر 11 ان جور. علاش؟ حيت قال لك في لا نوفيل تريت هي تكون في لو 1 اونس. نجي تحسبها تخرج لك 987. دو ميم غادي تحسب لي تي في فاكتوري مي سيت فوا جوست سور لي زانتيري برودوي اسيميلي، ما كنحسبوهمش على لي زامبو طاكسي دروا اسيميلي. علاش؟ حيت هادوك اصلا سي سون دي زامبو، ما يمكنش امبو تعاود تحسب عليه امبو اخر اللي هو لي تي في فاكتوري، كطيح هنايا في لا دوبل تاكساسيون صافي. وغادي دير لاصون ديال هادشي كامل باش يخرج لك كليون اف ار ريسيفوار. ابري عندنا الكا نيميرو 2 اوبيراسيون سور لا تي في. La société a réalisé les opérations suivantes au cours du mois de juin 2018: achat de matières premières au Maroc, achat de matières premières à l'étranger, achat de services au Maroc, acquisition d'immobilisation au Maroc, crédit de TVA, chiffre d'affaires réalisé au Maroc. Taux 20%, les droits de douane 16 500. D'après les informations ci-dessus, répondre aux questions suivantes. La première question: le montant de la TVA récupérable est qui fait je vais la TVA récupérable. La TVA récupérable كتحسب juste على les charges. Donc من غادي نجي نحسب les charges عندي 250,000 وعندي 110,000 وعندي 100,000 وعندي l'acquisition d'immobilisation 200,000. Donc غادي نحسبوها de la façon suivante. اشنو غادي يولي عندي؟ غادي نضربو شاك مونطون في 20%، غادي يخرجوا لي تي في بحال هكاك، وغادي يكون لو مونطون توتال ديال لا تي في هو 132,000. دونك لا ريبونس هي لا كيسيون سي لو مونطون دو لا تي في دو à l'état à fin juin et 2. نمشيو لنا كيسيون سي l'état تي في دو
TVA due كيفاش كتحسب هي لا TVA facturée ولا TVA récupérable sur charge ولا TVA récupérable sur une ولا crédit de TVA. دونك غادي اول حاجه نحسبوا لا TVA sur le chiffre d'affaires غادي تكون كوم سوي montant ديال لا TVA montant hors taxe du chiffre d'affaires ضربوا في 20% عندنا لا TVA collectée TVA récupérable crédit de TVA غادي نحاجيو نحسبوا لا TVA due غادي تخرج لنا 393000 اللي هي لا ريبونس بي. صافي l'écriture comptable غادي تكون كوم سوي في الديبي تاع TVA facturé وفي الكريدي récupérable crédit TVA و TVA due. TVA due هي la différence ما بيناتهم. Après nous la deuxième partie qui concerne les opérations d'investissement. هذا c'est un exercice اللي فيه deux cours ديال comptabilité approfondie. لا لاحظتوا راه من البداية حنا خدامين في comptabilité approfondie. عندي البري عندي الكو d'acquisition d'immobilisation وعندي les cartes conversion les cartes conversion deux leçons اللي كاينين في هذا l'exercice هذا. و لتحت راه كايتبين لامورتيسمون ديغريسيف راه لامورتيسمون ديغريسيف راه كاين في comptabilité générale. Donc la première question où est le coût d'acquisition et de donc le coût d'acquisition شنو غادي ندخلو فيه شنو عندي بعد البري d'acquisition هو 53000 فاش غادي نضربها في لو كور اللي شريت بيه في داك النهار اللي شريت فيه ليموبيليزاسيون. انا وقت شريت ليموبيليزاسيون شريتها في لو 13 2017 donc ملي شريتها في لو 13 2017 غادي تولي عندي 53000 fois 11,12 غادي تعطيني البري داكيزيسيون. غادي نزيد عليها الفري ترونسبور حيت داخلين في كو داكيزيسيون كوميسيون ترانزيتير داخلين في الكو داكيزيسيون والدغوا الدوان حتى هما داخلين. دونك غادي يخرج ليا لو كو داكيزيسيون كوم سوي ها هو البري داكيزيسيون 53000 فوا لو كور نزيدو عليه دوك لي فري كاملين ديال المونطاج حتى هما غادي يعطيني واحد لو توتال ديال 725000 هي لا ريبونس. بالنسبه لا كيسيون 2 le montant de la TVA récupérable sur immobilisation est de هنا ملي نجيو نحسبوا لو مونطون ديال لا TVA récupérable ما غاديش نضربوا لو كو داكيزيسيون كامل 725000 فوا 20%. هادشي كيتقرر في الكونطابيليتي ابروفوندي كنشدو لي زيليمون كي كونستيتيو هاد لو بري داكيزيسيون لو كو داكيزيسيون و كنشوفوا شكون اللي فيهم لي ديدكتيبل على تي في يعني اللي ابليكابل عليه لا تي في وشكون اللي لا. ملي غادي نجيو نشوفوا مثلا بري داكيزيسيون غادي نضربوا في 20% فري ترونسبور نضربوا في 20% ترانزيتير دو ميم 3 دوان ولكن فري دو مونتاج لا. علاش؟ حيت كيتعتبروا البيرسونيل هو اللي دار وكيف ما عارفين الريمونيراسيون دو بيرسونيل ما كنتخلصش عليها لا تي في. دونك غادي تكون لا تي في غادي تحسب كوم سو من غادي تحسب لا تي في سور شاك مونطون غادي تجمع غادي يخرج لك لو مونطون هو 139400. دونك لا ريبونس هي دي اوتر. ملي غادي نمشيو لا كيسيون 10 لي كارت كونفيرسيون en 31/12/2017 est enregistré واش diminution de l'actif circulant augmentation de passif circulant ou augmentation de l'actif circulant. اللي جينا نشوفوا في l'exercice قال لك بلي le fournisseur français doit être réglé dans un délai de 16 mois يعني هنايا ça concerne même pas un compte de passif circulant, ça concerne un compte de financement permanent, fournisseur d'immobilisation. Donc, la dette envers le fournisseur est supérieure à 12 mois, de ce fait la dette est inscrite à la classe 1, fournisseur d'immobilisation. Ainsi, le cas de conversion impactera le haut du bilan et ne concerne ni l'actif circulant ni le passif circulant. Voilà. Donc, la réponse est autre. Même sur la question 11, l'amortissement figurant bilan 31/12 et 2. L'amortissement est dit que je vais dire durée. Combien l'amortissement dérogatoire sur une durée de 10 ans. Donc, غادي نضربو fois 10%. علاش؟ حيتاش l'amortissement اللي كيبان في البيلون ماشي هو l'amortissement dégressif, l'amortissement linéaire هو اللي كيبان في البيلون. دونك غادي يكون عندي هو 725000 fois 10% اللي هي 72500. اما البارتي كي كونسيرن لا ديفيرونس انتر l'amortissement dégressif et l'amortissement linéaire اللي كتعتبر l'amortissement dérogatoire فرا كتكون مونسوني في البروفيزيون sur l'amortissement dérogatoire et non pas le compte d'amortissement. La deuxième question, la provision pour amortissement dérogatoire 31/12 شحال كتساوي؟ هنا باش نحسبوها
ديال 2018 غير خصنا نديرو لو طابلو ديال لامورتيسمون غادي نحطو فيه لي دوطاسيون لينيير اللي ما كيتبدلوش 72500 دوطاسيون ديغريسيف غادي نحسبوها بوحدها ودوطاسيون ديروغاتوار كتكون هي لا ديفيرونس ما بين دوطاسيون ديغريسيف ودوطاسيون لينيير من غادي تجي تحسب لي دوطاسيون ديروغاتوار غادي تخرج لك 145000 الاولى لا دوزيام ماشي 145000 غير غلطت كتبت 145000 تخرج 79750 من تجمعهم تخرج لك 224750. Après, il y a des opérations d'inventaire. On parle des créances. On a la partie des créances qui est dans la provision. La partie des provisions. La question est que les soldes des clients douteux et des provisions pour clients douteux au 31/12/2018 avant inventaire. هنا كيفاش غادي نديرو نحسبو باش نحسبو لي سولد دي كليون دوتو غادي خصني نحط لي كريونس تي تي سي اللي كانوا عندي في 2017 لي كريونس اللي كانوا عندي في 2017 كانوا عندي اربعه لي كريونس ولي ريغلومون حطيناهم وكنحطوا لي كريونس اللي بقاو عندنا في 2017 اون فيزون لا ديفيرونس ما بين لي كريونس ولي ريغلومون صافي غادي يخرجوا لي هاد لي مونطون والتوتال غادي يكون هو 90700. Donc solde des clients douteux هو 90700 وبالنسبه للبروفيزيون كليون دوتو من غادي نحط لا كريونس تي تي سي خصني نردها اور تاكس عاداش نضربها في لو طو ديال لا بروفيزيون من غادي ندير هاد العمليه غادي يخرجوا لي لي بروفيزيون كوم سوي والتوتال غادي يخرج هو 36300. دونك هنايا الريبونس هي بي 90700 بالنسبه للصوت كليون دوتو و 36312.5 بالنسبه للبروفيزيون كليون دوتو. نمشيو للكيسيون 14 لي soldes des clients douteux au 31/12/2018 après inventaire et هنايا غادي نشدو هادي اول كليون هو العثماني كريونس تي تي سي في 2018 مشات باسي ابيرت علاش حيتاش عطانا واحد لو ريغلومون ديال 6500 و لوبسيرفاسيون قال لك بور سولد يعني صافي ما بقاش غادي يخلصنا دونك مشات بيرت دونك السولد ديال هاد الكونت هنايا هو زيرو. مي غادي نمشيو لو دوزيام كليون حامو هادي كان 75000 وخلص 13800 بقات 61200. هادي هي لا كريونس ديالو ديال 2018. Pour les autres clients les créances sont comme suit يعني les créances القدام ناقص الريغلومون كيخرج لينا بحال هكا وحمدي اي باسي اون بيرت غادي يخرج لنا التوتال دو 95950 اللي هي لا ريبونس. Question 15. Le montant des dotations et de reprise pour les clients douteux au titre de l'exercice 2018 sont respectivement 2. عندي هنا غادي نحط لي بروفيزيون ديال 2017 اللي حسبت وبالنسبه للبروفيزيون ديال 2018 وعلى حساب واش تزادت ولا نقصات غادي ندير واحد لاجستمون على بيس ولا اجستمون على هوس. انا مثلا بالنسبه للعثماني عندي اجستمون على بيس بالنسبه لحمو عندي اجستمون على هوس كيتقيدوا بحال هكا دوطاسيون بريز دوطاسيون. من غادي نجيو نحسبوا لو مونطون توتال ديال لي دوطاسيون بريز غادي يخرج لي لو مونطون توتال ديال دوطاسيون 17579,7 والريبريز 11062.5. يلا حتى هنايا حاط لك 17000 في اون سوليسيون وحاط لك 11000 في اون سوليسيون اخرى ولكن ما جامعهمش بجوج. هادشي جوست بور انهم يديروا لكم لا كونفيزيون من تكونوا كتخرجوا في الكونكور ديالكم. دونك الا خرجتي شي حاجه وكنتي متاكد منها ما ديرهاش في هادشي راه غير باش يعني يديروا لكم لا كونفيسيون صافي. ولا ريبونس هنايا راه هي. Question 16. La provision pour clients douteux au 31/12/2018 après inventaire et de l'offre. هنايا دو ميم من الطابلو اللي حطين في البدايه الاول غادي نجمعوا جوست لي بروفيزيون ديال 2018. مي غادي نجمعوا لي بروفيسيون ديال 2018 غادي يخرج ليا 42829.17 اللي هي لا ريبونس بي.
و باي ذا واي الا كان عندكم شي تساؤل هادشي ما فهمتوش فيه شي حاجه كونتاكتوني في الانستغرام ولا في النيميرو ديالي ولا في فيسبوك، راه كلشي غادي نخليه في اللين ديالو في لا ديسكريبسيون. صافي غادي يبقى لينا هنايا اخر اكسرسيس لا كونطابيليتي اللي هنا كونسيرن لو سي بي سي بروفيزيونيل. عندي هنايا سو ديرنيي اوفير لو 1 جانفي، يعني هادشي بريفيزيونيل باقي ما دارش، باقي لو ماغازان باقي ما يتحلش. Déterminer le résultat prévisionnel pour l'exercice 2020 en renseignant le CPC en annexe. عندي اللوايي، عندي هادشي كامل خصني نرسم لو سي بي سي. دونك لو سي بي سي كيكون كوم سوي. هنا راه عاطينكم لو سي بي سي يعني في لانيكس غادي تعمروا. اول حاجه كنعمروا وهي قبل البرودوي ديكسبلوطاسيون هما لي فونت دو مارشانديز اون ليطا. لي فونت دو مارشانديز اون ليطا هنايا شحال عندي 1,200,000 هي تي دي سي خصني نردها اور تاكس نقسم على 1,2 غادي تولي 1 مليون. وعندي لي 3 زير اكوردي سون دو 10%، دونك 1 مليون فوا 1 موان 10% اللي هي 900,000. وراه هنايا حاطها في لوبسيرفاسيون هي 900,000 وهي الوحيده اللي عندي في لي برودوي ديكسبلوطاسيون، دونك تقيدات في البرودوي ديكسبلوطاسيون. من نجي نحسب لي شارج ديكسبلوطاسيون عندي اشا ريفوندي دو مارشانديز 582,000. كيفاش حسبتها؟ عندي 720,000 ديال الاشا دو مارشانديز تي تي سي غادي نردها اور تاكس وغادي نقص منها الريستور دو لا فان داني 3% دي زاشا. هنايا راه كتب لك 3% دي زاشا، يعني لا ريستور راه كونسيرن تي زاشا اون با تي فون. داكشي اللي درنا 720,000 مقسوم على 1,2 فوا 1 موان 3% غادي تخرج لنا 582,000. اشا كونسومي دو ماتيير و فورنيتور هنايا راه عندنا هو 14,000 ديال الالكتريسيتي بلس 5,000 ديال التليفون بلس 1,500 ديال الفورنيتور دو بيرو. هادشي كامل داخل في اشا ماتيير، اشا كونسومي دو ماتيير و فورنيتور. ابري عندي لي زوطخ اشا شارج اكسترن 73,000. هاد 73,000 داخل فيها شحال من حاجه، داخل فيها بعدا عندنا اللوايي دو ماغازان. اللوايي دو ماغازان عندنا هنايا باغ موا، دونك غادي نديرو 4,000 فوا 12 اش خرج 42,000. غادي تزيد على لي فري دونتروتيان دي لوكو هي 60,000 وغادي تزيد عليها اونورير فيرسي او كونطابل بلس الفري دو بوبليسيتي غادي تخرج لك 73,000. دونك حطينا 73,000. شارج بيرسونيل عندي 184,200 اللي هي لي صالير اللي عندي هنايا 3,500 فوا 12 فوا 1,1. هادي 1,1 كونسيرن الشارج سوسيال او تيتر دو لومبلويي. هادي 10% دو صالير كيخلصها لومبلويي حتى هي غادي تزاد على الشارج دو بيرسونيل. وغادي نزيدو عليها 10,000 ديال الريمينيراسيون دي جيرون غادي نضربوها فوا 12 وغادي نزيدو عليها الشارج سوسيال او تيتر دو جيرون اللي هي 15%. دونك غتولي 10,000 فوا 1, فوا 12 فوا 1,15 وغادي يخرج ليا التوتال هو 184,200. دوطاسيون ديكسبلوطاسيون عندي هنايا فينايا عندي هي 9,000 sur 2 راه مكتوبين لتحت. لي فري d'établissement d'un montant de 9,000 seront amortis sur 2 ans. وغادي نزيد على 130,000 مقسوم على 10 اللي علاش حيتاش 100 امورتي غادي سور 10 غادي يخرج لي لو مونطون طوطال هو 17,500. دونك غادي يخرج لي علاش غادي نحط لي شارج ديكسبلوطاسيون طوطال 859,700. ريزولتا ديكسبلوطاسيون غادي يكون هو لا ديفيرونس 900,000 موان 859,700 غادي يخرج لي هو 40,300. صافي ابري عندي لي شارج فينانسيي عندي هنايا جوست شارج دانتيري. charge d'intérêt, intérêt de l'emprunt 12,000. غادي نحطهم عندي البرودوي فينانسي ما كاينينش، دونك لو ريزولتا فينانسي هو موان 12,000. ريزولتا كورون هو 40,300 موان 12,000، يعني ريزولتا ديكسبلوطاسيون بلس ريزولتا فينانسي غادي يخرج ليا 28,800. وبما انه ما عنديش ريزولتا نون كورون غادي يخرج ليا ريزولتا افون امبو هو 28,800. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للكونطابيليتي جينيرال. الا احتاجيتو نكمل لكم يعني في هاد لا سيري ندير لكم لي زوطر كوريكسيون ديال لي زوطر انال، ندير لكم الكونطابيليتي اناليتيك، ندير لكم لانفورماتيك و لي زوطر ولا اونغلي وليكونومي. خليو لي هادشي كامل غير في كومونتير وباش انني نقدر نديرو لكم. فوالا هادشي اللي كاين. الا احتاجيتو لي زانال بالكوريجي واحتاجيتو لي دوكيومون بور بريباري ليسكا
n'hésitez pas à me contacter sur mon Instagram, اللي غادي نخليه في la description, ou là mon numéro WhatsApp, le Facebook, كلشي غادي تلقاهم في la description. Et voilà, هادشي اللي كاين. Merci pour votre attention. Adios.